بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء، ولقاء جديد نتعرف فيه مع بعض على فكرة جديدة نضيفها لمجموعة الأفكار الموجودة عندنا. فكرة النهاردة اللي هنتعرف عليها هي موجودة في العينة اللي هنشوفها حالا. هي فكرة الغرزة دي، وهنشوف ازاي ننفذها بمنتهى السهولة، وهي من الغرز السهلة جدا اللي ممكن ننفذها في وقت قصير قوي، رغم ان هو من الوهلة الاولى يبقى باين او واضح ان هي بتاخد شغل كتير. لا، هي من الغرز السهلة جدا واللي تنفيذها سريع جدا. ممكن آه، تنفذيها او تنفذها في وقت قصير جدا. هنشوف ازاي نبدأ ننفذ العينة اللي موجودة قدامنا او الغرزة على الطبيعة. وعشان ننفذ الغرزة، انا مجهز ابرة 3 في 2، إبرة نقل 3 في 2، ومجهز عينة عرضها 24 0 25، يعني إجمالي الإبر اللي احنا هننفذ عليها الفكرة أو الغرزة 49 إبرة. وهنشوف ازاي 49 إبرة هنستخدمهم عشان ننفذ الشكل اللي احنا شفناه مع بعض. هنبدأ من اليمين أو من الشمال. هسيب أول إبرة على الوضع بي، وهعد 15 إبرة: 1 2 3 4 5. ال15 إبرة دول اللي أنا هنفذ عليهم الشكل اللي احنا شفناه مع بعض. وبعد كده هسيب إبرة على الوضع بي، وأحرك 15 إبرة برضو على الوضع دي اهو، او احركهم لقدام شوية. فادي 1 2 3 4 5، دول اللي انا هنفذ عليهم نفس الشكل. وبعدين هسيب ابرة على الوضع بي، وهحرك ال15 إبرة التانيين. ادي 1 2 3 4 5، وهيبقى عندي إبرة في على الوضع بي. دول الثلاث مجموعات اللي كل مجموعة مكونة من 15 إبرة، هما اللي أنا هنفذ عليهم الفكرة اللي احنا شفناها أو الغرزة اللي احنا شفناها. ازاي هنبدأ ننفذ الغرزة؟ وزي ما احنا قلنا هبقى محتاج الإبرة 3 في 2، إبرة النقل 3 في 2. وازاي هنستخدمها؟ لو أنا مسكت أي مجموعة من المجموعات الثلاثة اللي احنا قسمناهم، فعندي هنمسك أول مجموعة من على اليمين، في إبرة على الوضع بي وإبرة تانية على الوضع بي، بينهم 15 إبرة. ال15 إبرة عبارة عن 5 مجموعات أو 5 إبر، كل مجموعة من الإبر 3. فأنا هحرك أول 3 بعد الإبرة اللي على الوضع بي أهو. أدي أول 3، وأدي ال3 التانيين. يعني أنا هستخدم ال6 إبر دول، وهروح للإبرة اللي على الوضع بي في نهاية ال15 إبرة، وهعد 6 إبر برضو أهم. دول ال6 إبر، وال6 إبر اللي على يمين ال3 اللي في الوسط، هم دول اللي احنا هنستخدمهم في عدد السطور أو الشغل أو عدد المرات اللي احنا هننفذ عليها الغرزة. هنبدأ من المجموعة الأولانية. بعد ما أنا عملت عليها التقسيمة اللي احنا شفناها، هاخد أول 3 من ال6، هنقلهم هحركهم إبرة واحدة في اتجاه اليسار أهو. فلو احنا عدينا الإبر، فهنحرك الإبر من 1 ل6، هنحركهم إبرة في اتجاه اليسار. بعد كده انا حركت ال6 إبر إبرة في اتجاه اليمين. هاخد ال6 إبر التانيين اللي انا حركتهم اللي هم في نهاية ال15، هحركهم إبرة في اتجاه اليمين اهو. ادي اول 3، وادي ال3 اللي بعديهم.
وكده انا نفذت الشغل او العمل على اول 15 ابرة انا محددهم بالطريقة اللي احنا شفناها. هنسيب الابرة اللي احنا سايبينها على الوضع بي اللي هي دي، وهناخد ال 15 ابرة التانيين اللي احنا حركناهم الى الوضع دي او ما بين الوضع بي والوضع دي، وهاخد برضو بعد الابرة الاولانية اللي على الوضع بي هاخد 6 ابر اهم، وهسيب 3 وهاخد ال6 ابر الاخرانيين من ال15. اول 6 هناخدهم هنحركهم ابرة في اتجاه اليسار، وبعد كده هروح لمجموعة ال6 ابر اللي انا محركهم في نفس المجموعة، هحركهم ابرة في اتجاه اليمين اهو. وبكده اكون عملت غرزتين اجور على يمين ويسار المجموعة المكونة من 15 ابرة. اروح للمجموعة الثالثة اللي هي برضو مكونة من 15 ابرة انا محركهم الى ما بين الوضع بي والوضع دي، وما بين ال 15 ابرة في ابرتين على الوضع بي. هاخد اول 6 من ال 15 احركهم ابرة في اتجاه اليسار. معنى كده ان انا باخد الابر من 1 ل6 بحركهم ابرة في اتجاه اليسار، بستخدم الابرة رقم 7 بنقل عليها الابرة رقم 6 وبعدين ارحل بقية الابر. هروح لل6 الاخرانيين من ال15 احركهم ابرة في اتجاه اليمين اهو. ومعنى كده ان انا بستخدم الابرة رقم 9 بحرك عليها الابرة رقم 10 وبعدين اخد بقية الابر، وبكده اكون عملت غرزتين اجور برضو على جانبي ال 15 ابرة. وهرجع الابر اللي انا خدت من عليها الغرز اللي هي الابر رقم 1 و15 من كل مجموعة، وهعمل سطرين بالعربية. بعد ما عملت سطرين بالعربية بقى عندي 4 أو 6 ثقوب أجور زي ما احنا شايفينها. أدي 1 عند الإبرة تحت الإبرة رقم 1، وثقب أجور تحت الإبرة رقم 15 في المجموعة الأولانية، وبعدين المجموعة التانية برضو عند الإبرة تحت الإبرة رقم 1 وتحت الإبرة رقم 15، وهنا برضو في المجموعة الثالثة تحت الإبرة رقم 1 وتحت الإبرة رقم 15. بعد كده هعمل الخطوة الثانية إن أنا هحرك من ال6 إبر اللي احنا حركناهم هحرك ال5، بمعنى إن أنا هاخد 5 إبر بعد الإبرة اللي تحتيها الأجور. فآدي 2 وبعدين 3، ادي ال5 دول هعمل لهم ازاحة او نقل في اتجاه اليسار. وهنا برضو هاخد 5 ابر من بعد الابرة اللي تحتيها اجور هحركهم ابرة في اتجاه اليمين. يبقى انا ال5 ابر دول هحركهم ابرة في اتجاه اليسار اهو، وهنا ال5 ابر دول هحركهم ابرة في اتجاه اليمين. هروح برضو للمجموعة اللي بعد كده هاخد ال5 ابر اللي بعد الابرة اللي تحتيها اجور، اللي هو هيبقى 2 و3 و4 و5، 2 3 4 5 6 اهم. ادي الابرة الاخرانية من ال5، فانا كده خدت 5 ابر بعد الابرة اللي تحتيها الاجور، وهنا هاخد برضو 5 ابر بعد الابرة اللي تحتيها اجور، ادي 3
وهنا 2 بقوا 5. فهاخد الخمسة الأولانيين، الخمسة دول أرحلهم إبرة في اتجاه اليمين، وبعدين الاتنين اللي بعديها هرحلهم إبرة في اتجاه اليمين برضو عشان نكمل مجموعة الخمس إبر. وبعدين هنا هاخد الخمسة دول أرحلهم إبرة في اتجاه اليسار أهو، واروح للمجموعة التالتة اللي احنا لو احنا وضحناها كده قدام الكاميرا. هاخد الخمس ابر، ادي الابرة اللي تحتيها اجور اهي، هاخد الخمس ابر اللي بعديها هرحلهم ابرة في اتجاه اليسار، وهنا هاخد 5 ابر بعد الابرة اللي تحتيها اجور، ادي 2 4 ادي الخمسة دول هرحلهم في اتجاه اليمين اهو. باستخدام الابرة النقل الثلاثية هاخد اول 3 من الخمسة ارحلهم ابرة في اتجاه اليسار، وبعدين اخد الاتنين ارحلهم برضو في اتجاه اليسار عشان يبقى الثقب الاجور زي ما انتم شايفين تحت الابرة رقم او عند الابرة رقم 2 من مجموعة ال15. هنا هرحل 5 ابرة في اتجاه اليمين اهو، ويبقى الثقب الاجور عند الابرة رقم 14. هرجع الابر اللي انا خدت من عليها الغرز الى الوضع بي واعمل سطرين بالعربية كده زي ما انتم شايفين. بقى عندي ثقب اجور تاني تحت الابرة رقم 14. في الخطوة دي هاخد 4 ابر بعد الابرة اللي تحتيها اجور، يعني هنا ادي الابرة اللي تحتيها اجور اهي، هاخد 4 ابر بعديها، وهنا برضو هاخد بعد الابرة اللي تحتيها اجور هاخد 4 ابر عشان اعمل لهم ازاحة. الاربعة دول هحركهم في اتجاه اليمين، والاربعة دول هحركهم ابرة في اتجاه اليسار. فانا هاخد بابرة النقل الزوجية ادي اول 2 اهو، ارحلهم ابرة في اتجاه اليسار، وبعدين اخد الابرة اللي بعد الابرتين اللي بعديهم، واروح للمجموعة التانية المكونة من 4 ابر احركهم او انقلهم في ابرة في اتجاه اليمين اهو. وهيبقى الثقوب الاجور عند الابرة رقم 3 ورقم 12 اسف 14 عند الابرة رقم 13. هروح لمجموعة ال15 ابرة التانيين، وزي ما انتم ملاحظين ان احنا اللي بيحدد لنا عشان ما نقدر ما نقعدش نجيب ابرة السنتر او الابرة المحورية في كل مرة في ال15 ابرة، احنا بنمشي بالابر اللي احنا عملنا عليها اجور في الخطوة اللي قبل كده. هنا عملنا الاجور تحت الابرة رقم 3 في المجموعة دي، فهناخد الابرتين اللي بعديها ال4 ابر اللي بعديها، وهنا ادي الابرة اللي تحتيها اجور هاخد ال4 ابر اللي بعديها، ودول هعمل لهم ازاحة في اتجاه اليمين، والاربعة الاولانيين هعمل لهم ازاحة في اتجاه اليسار. هاخد الاربعة الاولانيين اعمل لهم ازاحة اهو في اتجاه اليسار، ابرة واحدة بس بعملهم على مرتين باستخدام ابرة النقل الزوجية، وبعدين باخد الاربعة التانيين بنفس الاسلوب بس بعمل ازاحة في اتجاه اليمين، ابرة واحدة اهو. اروح للمجموعة اللي بعد كده وبنفس الاسلوب هحدد الاربع ابر اللي انا بحركهم. ادي غرزة الاجور، ادي الابرة اللي هي فوقيها او اللي تحتيها ثقب اجور، هاخد الاربعة اللي بعديها ادي الاربعة، وهنا ادي ثقب الاجور هاخد الاربعة اللي بعديها واحركهم. اول 4 احركهم في اتجاه اليسار اهو، ادي 2 وبعدين 2، وبعدين اخد ال4 التانيين احركهم ابرة في اتجاه اليمين. بعد ما بخلص عملية النقل او الازاحة برجع الابر اللي انا عملت عليها الثقوب او نقلت من عليها الغرز وبعمل سطرين بالعربية كده. انا وصلت ان انا عملت 3 ثقوب اجور، ورحلت في اخر خطوة 4 ابر. في الخطوة دي هرحل 3 ابر
بعد الإبرة اللي تحتيها الأجور. ادي التلات إبر اللي تحت بعد الإبرة اللي تحتيها أجور هنا، وادي التلاتة التانيين اهم، التلاتة اللي عليه بعد الإبرة، ادي ثقب الإبرة اللي عليها تحتيها ثقب الأجور، باخد الإبرة التلات إبر اللي بعديها. فأنا هنا هاخد التلاتة دول أرحلهم إبرة في اتجاه اليسار، والتلاتة دول هرحلهم إبرة في اتجاه اليمين. بنفس الأسلوب هروح للمجموعة بتاعة ال15 التانية أهو، أدي الإبرة اللي تحتيها أجور هاخد التلاتة اللي بعديها، وهنا الإبرة اللي تحتيها أجور هاخد التلاتة برضو اللي بعديها. التلاتة دول هرحلهم إبرة في اتجاه اليسار، والتلاتة التانيين هرحلهم إبرة في اتجاه اليمين. هروح للمجموعة اللي بعد كده اهو، ادي ثقب الأجور، ادي الإبرة اللي فوقيها هاخد التلاتة اللي بعديها، وهنا ادي ثقب الأجور الإبرة اللي فوقيها هاخد التلاتة اللي بعديها. دول هرحلهم إبرة في اتجاه اليمين، والتلاتة دول هاخدهم ارحلهم إبرة في اتجاه الأولانيين رحلتهم في اتجاه اليسار، والتلاتة التانيين برحلهم إبرة في اتجاه اليمين. بعد ما بخلص برجع كل الإبر اللي أنا خدت من عليها الغرز وبعمل سطرين بالعربي. كده وصلت إن أنا عملت 4 ثقوب أجور. هيبقى فاضل لي خطوة واحدة عشان أكمل 5 سطور أجور، 5 ثقوب أجور آسف. فادي الإبرة بنفس الأسلوب اللي تحتيها أجور هاخد الإبرتين اللي بعديهم وهرحلهم إبرة في اتجاه اليسار. أروح للناحية التانية هاخد الإبرة اللي تحتيها أجور هاخد الإبرتين اللي بعديهم أرحلهم إبرة في اتجاه اليمين. أروح للمجموعة اللي بعد كده أهو، هاخد ادي الابره اللي تحتيها ثقب اجور هاخد الابرتين اللي بعديهم ارحلهم ابره في اتجاه اليمين اليسار، وبعدين اروح للناحيه التانية من نفس المجموعه اخد الابرتين اللي بعد الابره اللي تحتيها ثقب اجور ارحلهم ابره في اتجاه اليمين. اروح للمجموعه الثالثه اهو، هاخد الابرتين اللي بعد الابره اللي تحتيها ثقب اجور ارحلهم ابره في اتجاه اليسار، واروح للناحيه التانية اخد الابرتين اللي بعد الابره اللي تحتيها ثقب اجور وارحلهم ابره في اتجاه اليمين، وارجع كل الابر الى الوضع B واعمل سطرين بالعربيه. كده انا خلصت ثقوب الاجور اللي عندي، وبقى عندي زي ما انتم شايفين 5 ثقوب اجور اهو، وعندي ابرة محورية اللي هي الابرة رقم 7 في كل مجموعة. يعني احنا لو قعدنا تحريك الابر على حسب الوضع اللي احنا بدأنا بيه اهو، هنا ادي اول ابرة وبعدين 15 2 4 6 1 2 3 4 5 ادي الابرة. دول الابرتين دول ال 15 ابرة اللي احنا اشتغلنا عليهم في الخطوة اللي فاتت، وهنا برضو 15 ابرة هنعدهم تاني ادي 1 2 3 4 5 وادي المجموعة التانية، وبعدين ادي المجموعة التالتة. دول ال3 مجموعات اللي احنا اشتغلنا عليهم في الخطوة اللي فاتت. في عندي ابرة مركزية اهي اللي هي ابرة السنتر بالنسبة لل15 دول. الابرة رقم 15 هنجيب ابرة التقفيل اهي، وهنبدأ تحت الابرة
رقم 7 في كل مجموعة هنعد تحتيها 6 غرز. ادي 1 2 3 4 5 6. عند الغرزة رقم 6 هحط إبرة التقفيل بالطريقة اللي انتوا شايفتوها، وبعدين أوقع أو أسلت الغرزة من الإبرة رقم 7، وبعدين هفك الست سطور اهو. فاحنا لو احنا عدينا الست سطور ادي 1 2 3 4 5 6، وارجع اغزلهم بإبرة التقفيل بالطريقة اللي احنا عارفينها كلنا اهو. هنا بس الإبرة فلتت، فهتبقى 7 إبر، السبع سطور المرة دي اهو. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. هي في غرزتين وقعوا من إبرة التقفيل معلش، لكن هو في العادة احنا بنعمل 6 سطور عشان يبقى 60% من المسافة اللي احنا عملناها، اللي هي عبارة عن 10 سطور. يعني لو احنا بصينا او قربنا الكاميرا على العداد، هنا العداد عندي على 10. فانا هروح للمجموعة او المجموعة التانية، هاخد إبرة السنتر اللي هي الإبرة رقم 7 اهو. دي اهي الإبرة رقم 7، وهعد تحتيها ست غرز. ادي 1 2 3 4 5 6، وهدخل الإبرة عشان توقف حركة فك الغرز، وهطلع الإبرة إلى الوضع دي وأرجعها تاني للوضع بي، فالغرز هتسلت أو تقع. وهعد الست سطور زي ما انتم شايفين، ادي 1 2 3 4 5 6. دول الست سطور اللي انا هعملهم في كل مرة في الإبرة المركزية رقم 7 بالنسبة لكل مجموعة بالطريقة. برضو الإبرة فلتت معلش عفوا. ادي 1 2 3 4 5 6، وهحطها بعد كده على الإبرة رقم 7 تاني اهو. اروح للمجموعة التالتة والأخيرة أو إبرة السنتر التالتة والأخيرة، هعد ادي 1 2 3 4 5 6، وهدخل الإبرة، وبعدين إبرة اللي هي إبرة التقفيل أوقع الغرزة من على الإبرة رقم 7، وبعدين أفك الغرز وأرجع أعملهم أو أقفلهم بإبرة التقفيل بالطريقة العادية خالص، عشان تدي الشكل التمويجة للغرزة اللي احنا هنشوفها أو شفناها في أول الفيديو. بعد كده بعد ما أنا خلصت الخطوة دي، هبدأ أعكس وضع الإبر. احنا بدأنا بال15 اهو، فبقى عندي ادي إبرة، آسف، ادي ال15 إبرة الأولانيين اهو، وبعدين ال15 إبرة التانيين هنا اهو، وبعدين ادي ال15 اللي بعديهم. هبدأ أعكس وضع ال15 إبرة، فهيبقى الإبر اللي هي الجانبيتين دول اللي احنا كنا حاطينهم على الوضع بي، دول هنحركهم 7 إبر، بحيث ان انا هاخد الإبرة اللي انا عملت عليها رقم 7 في الوسط، هاخدها هي بدل الإبرة الأولانية هنا، وهرجع دي، وبعدين هرجع برضو دي، وهاخد الإبرة رقم 7 في المجموعة اللي هي كانت سنتر في الخطوة اللي فاتت، بحيث ان يبقى دول ال15 إبرة اللي انا هنفذ عليهم الخطوات اللي احنا شفناها في الخطوة اللي فاتت. وهرجع الإبرة دي، وهطلع الإبرة رقم 7 في اللي هي إبرة السنتر في ال15، عشان يبقى عندي ما بين كل مجموعة
ادي 15 15. ال 15 الاولانيين اللي كانت في المجموعه اللي فاتت اتقسموا بقى 7 على اليمين و7 على الشمال، ونبدا ننفذ نفس الخطوات اللي احنا عملناها في الخطوه اللي فاتت. هنا لو احنا مسكنا المجموعه الاولانيه هاخد التلات، هحرك 3 ادي الابره اللي هي المفروض اللي على الوضع بي، هاخد ال6 الاولانيين احركهم ابره في اتجاه اليسار اهو. ادي اول 3 وادي ال3 اللي بعديهم، بقية ال6 حركتهم ابرة في اتجاه اليسار. وهنا ادي الابرة الجانبية، فانا هاخد ال6 الاخرانيين في ال15 هحركهم ابرة في اتجاه اليمين اهو. فبقى عندي ثقبين اجور عند الابرة رقم 1 والابرة رقم 15 في المجموعة اللي قدامنا اللي هي مكونة من 15 ابرة. هروح للمجموعة التانية، هاخد ال6 الاولانيين برضو هرحلهم ابرة في اتجاه اليسار، وبعدين اخد ال6 الاخرانيين من ال15 ارحلهم ابرة في اتجاه اليمين. اروح بقى للمجموعة المكونة من 7 ابر، فهاخد من بعد الابرة اللي انا محركها على الوضع دي هاخد ال6 الاولانيين احركهم ابرة في اتجاه اليسار اهو. ادي اول 3 وبعدين ال3 اللي بعديهم اهو. وهروح للسبعة الاولانيين او المجموعة دي اللي احنا فيهم مكونة من 7 ابر بس، هاخد ال7 الاولانيين ال6 الاولانيين بعد الابرة المحورية اللي هي الفاصلة ما بين المجموعتين من 15 ابرة، هاخد ال6 دول ارحلهم ابرة في اتجاه اليمين. بعد ما خلصت الترحيل هطلع الابر اللي انا خدت من عليها الغرز الى الوضع بي واعمل سطرين بالعربية. زي ما انتم شايفين ثقوب الاجور مكانها اتغير. هنبدأ ننفذ نفس الخطوات وبنفس الاسلوب، بحيث ان انا هاخد 5 ابر، لان انا في الخطوة اللي فاتت حركت 6 ابر. هنا المرة دي هاخد 5 ابر بعد الابرة اللي تحتيها اجور، فهاخد ال5 دول ارحلهم ابرة في اتجاه اليسار اهو. وبعدين اروح للمجموعة اللي بعد كده، ادي مجموعة ال15 اهي اللي ما بين الثقبين الاجور، لان الثقب ده تحت الابرة رقم 1 والثقب ده تحت الابرة رقم 15. هاخد بقى ال5 ابر اللي بعديهم، لان في الخطوة اللي فاتت انا حركت 6، وهنا هاخد 5 ابر بعد الابرة اللي تحتيها اجور، وهعمل الازاحة بالطريقة اللي احنا عارفينها واللي احنا بنعملها على طول. ادي اول 3 من ال5 اهو، وبعدين اخد الاتنين اللي بعديها اروح للي بعد كده هاخد ادي اول 2 من ال5 يبقى فاضل لي 3 هعملهم بابرة النقل الثلاثية اهو. يبقى كده انا عملت ثقب اجور تحت الابرة رقم 2 والابرة رقم 14. اروح للمجموعة اللي بعد كده اهو، هاخد ال5 ابر اللي بعد الابرة اللي تحتيها اجور على اليمين، ادي 3 وادي الاتنين بقية ال5 احركهم ابرة في اتجاه اليسار، وبعدين اروح للناحية التانية، ادي اول 2 بعد الابرة اللي تحتيها ثقب اجور، وبعدين هاخد 3 بقية ال5 ارحلهم ابرة في اتجاه اليمين عشان نرحل ال5 ابر اهو. ويبقى انا كده عملت ثقب اجور تحت الابرة رقم 2 وتحت الابرة رقم 14. اروح لمجموعة ال7 ابر اللي هم على اليمين، هاخد 5 ابر بعد الابرة اللي تحتيها اجور وارحلهم ابرة في اتجاه اليمين. ادي اول 3 من ال5
وبعدين هاخد الاتنين ارحلهم ابرة في اتجاه اليمين، وارجع الابر اللي انا خدت من عليها الغرز الى الوضع بي واعمل سطرين بالعربية. كده انا عملت ثقبين اجور، وفي نفس الوقت حركت خمس ابر في الخطوة اللي فاتت. الخطوة دي هحرك 4 ابر بعد الابرة اللي تحتيها اجور. ادي الاربع ابر هحركهم ابرة في اتجاه اليسار، وبعدين اروح لمجموعة السبع ابر ال15 ابرة دول. هنا ادي الابرة اللي تحتيها ثقب اجور، واخد الاربع الابر بعديهم هحركهم ابرة في اتجاه اليسار اهو، وبعدين اروح للناحية التانية اخد الاربع ابر بعد الابرة اللي تحتيها اجور واحركهم ابرة في اتجاه اليمين. اروح للمجموعة اللي بعد كده، ادي ثقبين الاجور، هاخد 4 ابر بعد الابرة اللي تحتيها ثقب الاجور ارحلهم ابرة في اتجاه اليسار، وبعدين اروح للناحية التانية من المجموعة، نفس المجموعة اخد الاربع ابر اللي بعد الابرة اللي تحتيها ثقب الاجور. ده بيسهل لي ان انا ما اقعدش اعد في الابر كل مرة، لكن انا بفاكر كويس انا نقلت او رحلت كام ابرة في الخطوة اللي قبليها. يعني في الخطوة دي احنا بنرحل 4 ابر، الخطوة اللي جاية هتبقى 3 ابر بعد الابرة اللي تحتيها ثقب اجور، وبعدين ارجع الابر الى الوضع بي واعمل سطرين بالعربية. بعد ما عملت سطرين بالعربية ووصلت ل3 ثقوب اجور، فهبقى في الخطوة دي زي ما احنا قلنا هنرحل 3 ابر في كل مرة. هنا بالنسبة للمجموعة دي هرحل 3 ابر في اتجاه اليسار اهو، وبعدين اروح لمجموعة ال15 ابرة اللي احنا شغالين عليهم، هاخد 3 ابر بعد الابرة اللي تحتيها ثقب اجور في الناحية دي، هاخد ال3 ابر دول ارحلهم في اتجاه اليمين، وبعدين اروح للناحية التانية هاخد ال3 ابر اللي بعد الابرة اللي تحتيها ثقب اجور وارحلهم ابرة في اتجاه اليسار اهو. اروح للمجموعة ال15 التانيين، ادي ثقب الاجور الابرة اللي فوقيها، اخد ال3 اللي بعديهم ارحلهم ابرة في اتجاه اليسار، واروح للناحية التانية اخد اول 3 ابر بعد الابرة اللي تحتيها اجور ارحلهم ابرة في اتجاه اليمين، وبكده اكون خلصت المجموعة التانية. اوصل للجزء الاخير اللي هو مكون من 7 ابر، هاخد ال3 اللي بعد الابرة اللي تحتيها اجور وارحلهم ابرة في اتجاه اليمين، وارجع الابر الى الوضع بي واعمل سطرين بالعربية. كده يبقى انا فاضل لي خطوة واحدة في ثقوب الاجور اللي انا هحرك ابرتين بس. فهنا هاخد بالنسبة للمجموعة دي اللي هي مكونة من 7 ابر، هاخد الابرتين اللي بعد الابرة اللي تحتيها اجور وارحلهم ابرة في اتجاه اليسار. اروح للمجموعة التانية او المجموعة دي المكونة من 15 ابرة، هاخد الابرتين دول ارحلهم ابرة في اتجاه اليسار، وهنا في الناحية التانية هاخد الابرتين ارحلهم ابرة في اتجاه اليمين، وبكده اكون خلصت المجموعة دي. هنا هوصل اروح للمجموعة التانية، هاخد الابرتين اللي بعد الابرة اللي تحتيها اجور ارحلهم ابرة في اتجاه اليسار، وفي الناحية التانية هرحلهم في اتجاه اليمين، ابرة واحدة في اتجاه اليمين بس باستخدام ابرة النقل الزوجية. هنا هروح لاخر جزء او اخر خطوة، هرحلهم ابرة في اتجاه اليمين، وهرجع الابر اللي انا خدت من عليها ثقب الاجور واعمل سطرين بالعربية. بعد ما عملت سطرين بالعربية وكده وصلت ان انا خلصت، عملت 5 ثقوب اجور، بقى في عندي ابرة رقم 7 في المجموعة دي اللي هي المحورية، وهنا الابرة رقم 7. هنجيب ابرة التقفيل، وزي ما احنا عملنا في الخطوة دي في هنا في الجزء ده هننفذه هنا برضو. هنا ادي الابرة رقم 7،
هعد تحتيها 6 غرز، ادي 1 2 3 4 5 6، وهحط الابرة في الغرزة رقم 6، وهنزل الغرزة من على الابرة عشان ارجع اعمل ال6 غرز دول، اقفلهم بابرة التقفيل بالطريقة اللي احنا بنعملها. ادي 1 2 3 4 5 6، وبعد ما بخلص الغرزة رقم 6 بحطها تاني على الإبرة اهو، واروح للإبرة رقم 7 في المجموعة التانية اهي. وطبعا ده عشان عرض العينة قليل. ادي 1 2 3 4 5 6، بحط الإبرة في الغرزة رقم 6 اهو، وبعدين احرك الإبرة الى الوضع دي واي، وبعدين ارجعها تاني فالغرزة تنزل من عليها، وبعدين نبدأ نعمل نغزل الغرز او ال6 غرز اللي احنا فكناهم بإبرة التقفيل عشان تبقى غرزة معكوسة بالنسبة لوش الشغل، فتديني تجويف في الغرزة او في مكان الإبرة الغرزة دي. ماشي، ده كانت فكرة الغرزة. هننفذها، ممكن تنفذوها مرة 2 3 عشان تديكوا في النهاية الشكل اللي احنا شفناه ده. ويمكن الفيديو بقى طويل شوية لأن الخطوات بتاعتها هي أنا حبيت أشرحها بالتفصيل، لكن هي غرزة سهلة جدا وتنفيذها سهل وسريع، وبالذات لو هتشتغلوا على عينة أو على قطعة نسيج كبيرة هتلاقوا الشغل سريع معاكم وتنفيذها سهل جدا. أتمنى إن الغرزة تعجبكم، وأشوف تعليقاتكم أسفل الفيديو. وخالص تحياتي وتمنياتي لكم بالتوفيق دايما إن شاء الله، وإلى لقاء قريب بإذن الله. خالص تحياتي ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله.